A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Baik, kita lanjutkan kembali mengaji kita pada ayat ke-21 surah Toha. Qala khudha wa la takhaf Qala khudha wa la takhaf سنعيدها سيرتها الاولى، وضم يدك الى جناحك، تخرج بيضاء من غير سور من غير سوء ايه اخرى وضم يدك الى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء من غير سوء ايه اخرى <applause> لنريك من اياتنا الكبرى Li nuriyaka min ayatina al-kubra. Kol-kola, memantul, kecil. Izhab ila fil'auna innahu tagha. Izhab ila Fir'auna innahu tagha Bacaan gunnah musada dua ketukan ini marsilah qasira dua ketukan Qala rabbishrah li sadri قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisani wahlul uqdatan lisani ini tanwin dimasukkan pada mim idgom bigunnah didengungkan panjang dua ketukan yang ini nun sukun bertemu lam idghom bila guna ditekan pendek tanpa mendengung kemudian yafqahu kauli yafqahu kauli bacaannya kau bukan kau tapi kau a ke u ويتأنّى "وَاجْعَلْ لِي وَزِيرًا مِّنْ أَهْلِي وَاجْعَلْ لِي وَزِيرًا مِّنْ أَهْلِي هَارُونَ أَخِشْ دون به أزغي هَارُونَ روحنا أخشن به أزغي وأشركه في أمري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا ونذكرك كثيرا. إنك كنت بنا بصيرا. إنك كنت بنا بصيرا.

ولقد مننا عليك مرة أخرى ولقد مننا عليك مرة أخرى إِذْ أَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّكَ مَا يُوحَىٰ إِذْ أَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّكَ مَا يُوحَىٰ أنيقذ فيه في التابوت فاقذ فيه أنيقذ فيه في التابوت فاقذ فيه فاقذ <أتصفي> فيه, <فقضي> فيه في اليم

فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له، والقيت عليك محبة مني، وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إن تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يك اذ تمشي اختك فتقول هل ادلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل من ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي إذهب أنت وأخوك ولا تنيا في ذكري اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري

فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخاف معكما اسمع وارى قال لا تخافا